people put you down. You are special. You are a Muslim. You are the follower of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. For you, Allah will move mountains. The same Allah that split the ocean in half for Musa. The same Allah that split the moon for Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. The same Allah that gave life to the dead for Isa alayhi salatu wa salam. It's the same Allah that's waiting for your next dua. ما تستناش لما المكتب يتوضب او انك تجيب كرسي جديد او انك تكتب بالقلم اللي انت بتحبه او انك تبتدي في مواعيد تقبل اسم على 60 او انك تستنى لحد ما الساعة 9 تيجي عشان تبدأ اي حاجة في حياتك. ابدأ، لانك لا هتصحصح ولا هتركز ولان الظروف المثالية عمرها ما هتيجي. اتحرك، ابدأ يا حبيبي، ابدأ يا بابا. ايه، نسيت الوعود اللي وعدتها لنفسك؟ نسيت الفشل اللي كنت فيه؟ نسيت الفرص اللي ضاعت منك؟ لو انت نسيت فانا هنا عشان افكرك ما تستسلمش. حاول تاني، حاول تاني، حاول تاني، حاول تاني. تولع الدنيا كلها، انا واهدافي ونقطه ومن اول السطر. اكتشفت ان انا هقف قدام ربنا لوحدي، واكتشفت ان الورقه اللي انا كاتبها دي انا المسؤول ان انا احققها لوحدي، واكتشفت ان مفيش حد هيدفع الثمن غيري، واكتشفت لما بتحط في مواقف صعبه مفيش حد بيقف جنبي غير نفسي. انا اسف، فنصيحه مني ليك، عايز الدنيا تبقى حلوه؟ اولا تطرد بعض الناس اللي ممكن تكون مبوظه لك الدنيا في دماغك. اوعى تسمع كلام العيال الشلاليط اللي يقول لك على فكره هيقول لك بعد كده هترتاح، ولا عمرك هترتاح. لا غلط، هترتاح، بس اسمع مني، ركز في اللي تحت ايدك دلوقتي واشتغل عليه، وما تقعدش تفكر كتير في المستقبل. هما كلهم 2 3 وهتخلص، 4 5 وهتخلص، 7 8 وهتخلص. انت هتعيش 80 سنه يا نجم لو واخد بالك من صحتك. عشان لما توصل للحاجه اللي انت عايزها تقف قدام الناس دي كلها وتقول لهم احكي لكم قصه واحد كان كل الناس حواليه بتقول له مفيش امل، وبقوه ايمانه خلق لنفسه الامل. قوم كمل، قوم وبين ليهم كلهم ان المعركة لسه ما خلصتش. قوم وبين ليهم انك هتاخد حقك من كل واحد وجعك، من كل واحد باعك، من كل واحد حط عقبة ما بينك وما بين الحاجات اللي انت عايز تعملها. قوم وبين ليهم ان انت ما بتحط حاجة في عقلك بتعملها، وان انت اقوى مما هم يتخيلوا، وان انت عندك استعداد انك تعمل حاجة. قوم، لسه والله عندك فرصة، عندك فرصة انك تعمل اللي انت ما عملتوه. لازم تبقى فاهمها كويس، محدش مهتم يسمع معاناتك غير لو نجحت، لكن طول ما انت ما نجحتش محدش مهتم يسمع معاناتك اساسا، ولا حد مهتم ان هو يخفف عنك. والله ما حد مهتم، لكن في اللحظه اللي هتنجح فيها معاناتك هتبقى هي القصه الكون. يا ابني ده مستقبلك، ما تتعاملش مع مستقبلك برفاهيه، اللي هو جه ما جاش خلاص، ده مستقبلك. فما تروحش تقول لحد هو انا ينفع اعيش ولا لا، هو انا ينفع انجح ولا لا، هو انا ينفع ابقى متميز ولا لا. قولا واحدا ينفع. فلا عليك اركز كده وتعامل مع حلمك انه حلم، تعامل مع مستقبلك انه مستقبل. عافر حلمك يستاهل، صمم توصل علشانك، وقعة واثنين وثلاثة، قوم تاني ده فوق مكانك. اوعى تسلم ودانك لكلام لو احبطوك. قادر تبني في حطامك توصل رغم الشكوك، قادر والوقت لسه، قادر لو تتعب اكتر اضغط نفسك هتوصل وتشوف حلمك بيكبر. ابدأ من تاني وعافر، بكرة تعبك هتلاقي. اوعى تسلم لفشلك او تقبل بالبواب. ما تخافش، خليك واثق من نفسك. انت الحمد لله انت شاطر، انت شاطر، انت مش خايف. لو انت ضايع او لو انت حاسس ان انت ضايع او لو انت حاسس ان انت مقصر، ابدأ يا ريس، ابدأ يا باشمهندس، لسه بدري، لسه عندك اسبوع، لسه عندك اسبوعين، لسه عندك شهر، لسه في فرصة. الفرصة دي تكون خلصت امتى؟ لو انت قاعد لي في الامتحان وبتحل. انت هتعدي الفترة دي غصب عن الكل وهتفاجئهم ببني ادم تاني خالص، هتكسر كل توقعاتهم وكل طموحاتهم لما قالوا ان اللي زيك هيفضل طول عمره واقع، هتخسرهم كل رهاناتهم لما راهنوا عليك وقالوا هتفضل طول عمرك فاشل، هتعرفهم ان اللي زيك مش مكانه القاع، وان اللي زيك عمره ما بيستسلم، وهتعرفهم فعلا ان دي مجرد ازمة وهتعدي، وان اللي زيك الوقعة بتعلمه، وان الخبطة بتقويه، وان اللي زيك عمره ما هينهار. هتقوم على رجلك وهتفوق غصب عن الكل وهتثبت لهم فعلا ان اللي زيك عمره ما بيقع. هنا صدقت حلمي وبدأ. عايزك تاخد قرار واحد بس النهارده، دي هتكون البدايه الجديده في حياتك، ايا كان اللي فات شكله عامل ازاي. مفيش حاجه بتحمس اي انسان على وجه كوكب الارض اكتر من بدايه جديده، صح ولا لا؟ طب ما تيجي نبدا كلنا بدايه جديده، طب ما تيجي ناخد قرار كلنا انه اللي فات مات، بحلو وبوحش وبقرف وبكل حاجه،
ونحط نقطه ونشد خط ونقول ايه من اول السطر. مهما وقعت واتكعبلت قوم وكمل. السنه اوريدي كده هتخلص بالحلو والوحش والشر والخير وكل حاجه، بس ان شاء الله تعدي على خير. اهم حاجه تطلع من السنه دي راضي عن نفسك، انا عملت اللي عليا، ليس في الامكان ابدع من مكان. ما اصل بص، طالما ربنا سبحانه وتعالى حط الحلم ده جواك والهمك بيه، فده عشان انت هتوصل له. انت لسه مش عارف هتوصل له ازاي، ده مش معناه انك مش هتوصل، بس طالما الحلم ده جواك بيجري في دمك فده عشان انت هتوصل، لان ربنا مش خلينا يعذبنا. طب اوصل له ازاي؟ ما عليكش غير حاجتين. اول حاجه انك تسعى على قد مقدرتك، تسعى على قد امكانياتك، ما بقولكش اعمل حاجه مستحيله. الحاجه التانيه انك لازم تكون فاهم ان ربنا بيدي على قد السعي مش الامكانيات، فما تشغلش بالك باللي اذكى وباللي اشطر، اشغل بالك باللي بيسعى. ما تأجلش، نبدأ حالا، اعمل اللي تقدر عليه النهارده، حتى لو مش هيطلع حلو، حتى لو اليوم مش مناسب، وحتى لو الظروف مش مهيئة. زق نفسك، زق نفسك، محدش هيفرح بنجاحك اكتر منك، اهلك واصحابك كل حاجه هيفرحوا بس مش اكتر منك، محدش هيعيش تجربتك غيرك، محدش هيزقك غيرك، اوعى تقع.